أهلا بكم مع الحوار الثالث والدرس الجديد من قبلنا، فهو يتعلق باللقاء بين مدرسين. وسعدت صباحا يا أخ الإسلام، حياك الله وبياك يا أخ العقيدة. إلى أين تذهب؟ أذهب إلى المدرسة. هل أنت مدرس في المدرسة؟ نعم، أنا مدرس في المدرسة. وأنت؟ من حسن الأخبار أننا توافقنا في العمل، فأنا أيضا مدرس في المدرسة. ما شاء الله. من أي جامعة تخرجت؟ تخرجت من جامعة إسلامية. كم سنة مضت عليك في مزاولة مهنة التدريس؟ مضى علي حوالي 3 سنين. هل واجهت بعض المصاعب في التدريس؟ نعم، واجهت بعض المصاعب في المرحلة الأولى، ولكن الله يسرها علي. كم طالبا في مدرستكم؟ تظن مدرستي زهاء 300 طالب. ما شاء الله، مدرسة فخمة. هل طلاب مدرستكم يقيمون في المدرسة أم أنهم يترددون عليها؟ جلهم مقيمون في المدرسة، وهناك فئة قليلة تتردد عليها يوميا. هل تدرس في المدرسة تطوعا أم بمرتب شهري؟ أدرس تطوعا والحمد لله، ولكنني أمنح شيئا من قبل الإدارة لتغطية بعض ما أحتاج إليه من مصروفي اليومي. أشكرك على هذه المعلومات، ولكن لدي سؤال أخير، فهل تسمح لي أن أسألك؟ تفضل يا أخي ولا تتكلف، فنحن إخوة وليس بيننا هذه التكلفات. هل تتلقى مدرستك نداءً خارجية؟ وما هي سبل جمع التبرعات المحلية؟ المعذرة، لم يكن هذا العمل من شأني، فلا علم لي به. لا بأس، جزيت خيرا وبورك فيك، وإلى اللقاء. لك مثل ذلك وضعفه، وأستودعك الله.